إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلواتي على النبي وسلامي الله وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك زين الأنبياء الله السلام عليك أرتقى الأرتقياء صلواتي على النبي وسلامي الله وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك زين الأنبياء الله السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أسف الأصفياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أسف الأصفياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي سبحان الذي يطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا صلى الله عليه وسلم وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وأبداه قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم